راك تقول باللي حياتي ما راهيش عاجبتني، parce que انت راك تربط السعادة مع الدراهم، لهذا السبب انت ما راكش سعيد. صحيح، انا غادي نعطيك واحد الطرق غادي تتبعها في حياتك وراح صح تعيش سعيد. اول شيء، اي حاجة راها عندك ولا راح متمني تكون عندك، هذاك الشيء اللي غادي يكون عندك مجرد وقت مؤقت، شهر شهرين راح تولي عادي. اي حاجه، l'auto، تليفون، تشري دار، عندك دراهم، هادو مؤقتين. كيفاش مؤقتين؟ انت غادي كي توصل لهذيك النتيجه، شهر شهرين غتولي لك عادي. اما لما تربطش السعادة تاعك مع الاشياء، صحيح، خلي السعادة تاعك في الاشياء البسيطه. مثلا تنجز انجاز، تروح تتريني، تدرب، كي تكمل غادي تكون سعيد. تقابل الشمس غادي تكون سعيد، تكون بصحتك غادي تكون سعيد، تصدق غادي تكون سعيد. خلي السعادة في الاشياء البسيطه، تصلي، تقرا القران، هادو الاشياء هما اللي يخلوا الانسان سعيد.